بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا، موضوعنا اليوم ومثل ما وعدناكم بالفيديو السابق رح نحكي فيه عن مرض السكري وكيفية استعمال دواء السكري في رمضان والفترة الحرجة لمريض السكري الصائم ونصائح كثيرة وخاصة حول غذاء مريض السكر ووضع المرأة الحامل والمرضع في رمضان ولماذا يفقد بعض الصائمين أعصابهم في رمضان والكثير. فاصل ونواصل. رح نبدأ بمريض السكري. يفضل الإفطار للسيدة الحامل المصابة بالسكري للحفاظ على صحة الحامل والجنين، ولكن إذا شعرت الحامل أنها قوية وسليمة بما يكفي لكي تصوم، لا سيما خلال الجزء الأول من فترة الحمل، فيمكنها فعل ذلك. أما إذا شعرت أنها ليست بحالة صحية جيدة بما يكفي لكي تصوم، لا حرج في أخذ حقنة الأنسولين وحقن التطعيم في نهار رمضان. أما مرضى السكري من النوع الثاني غير المعتمد على الأنسولين، يمكنهم الصيام في رمضان بأمان ودون مضاعفات. وأما مرضى السكري من النوع الأول المعتمد على الأنسولين، يمكنهم الصيام في رمضان لكن مع الاحتياط والانتباه وأخذ الملاحظات التالية بعين الاعتبار. لا بد أن تكون الحالة الصحية للمريض مستقرة قبل رمضان، وألا يكون السكري من النوع المتذبذب الذي تصاحبه حالات انخفاض. ويشترط بعض الأطباء من خلال خبرتهم ألا تكون الجرعة التي يستخدمها المريض من الأنسولين عالية، وأن النوع السريع من الأنسولين يمكن أن يكون أنسب من الأنسولين العادي للصائمين. وعلى كل حال فلكل مريض حالته الخاصة التي يحددها الطبيب. أما غذاء مريض السكري في رمضان، يجب على مريض السكري في رمضان عدم إهمال غذائه في رمضان، وأن يتناول 3 وجبات، واحدة عند الفطور وأخرى عند السحور، ولا بد من وجبة ثالثة بينهما. أيضا الإكثار من شرب الماء والسوائل غير المحلاة، وعدم شربها دفعة واحدة بل تفريقها على مدار الليل. ويفضل تأخير وجبة السحور إلى السحر قبل الصلاة. ولا بأس أن يستمتع مريض السكري بالطعام، لكن بالقدر المعقول الذي يتناسب مع حالته الصحية وكمية السعرات الحرارية المحددة له في اليوم. وسيكون اختصاصي التغذية خير من يفيدك في هذا الاختيار. ولا مانع أيضا أن يفرح الصائم بوجبات يوم العيد، لكن عليه ألا ينسى نفسه فيرتفع لديه السكر ارتفاعا مفاجئا يقلب عليه يوم العيد في الطوارئ. أما كيفية استعمال دواء السكري في رمضان، بالنسبة لتوقيت جرعات الدواء، يتفق الأطباء على أن جرعة الصباح قبل رمضان تصبح مع وجبة الإفطار، وتصبح جرعة المساء مع السحور. ومن يتناول حبة واحدة يوميا بالفم فإن الاحتمال بأن تؤدي لهبوط السكر قليل، وبالتالي يكون تناول الجرعة مع الإفطار بعد آذان المغرب. أما الأنواع الأخرى من الأدوية فبسبب الخوف من أن تؤدي لهبوط في السكر، فإن على المريض أن يفطر عند آذان المغرب على 3 تمرات وماء، وقبل أن يتناول وجبة الإفطار الرئيسية يتناول جرعة الدواء. وإذا كان المريض يتناول الدواء 3 مرات يوميا فيجب تغيير الجرعة إلى 2 يوميا، وإذا كان يتناوله 2 يوميا فتكون الجرعة الأكبر عند الإفطار والأقل عند السحور. أما بالنسبة لحقن الأنسولين فلكل مريض وضعه وحالته الخاصة، فليناقشها مع طبيبه المعالج، فلكل مريض حالته الخاصة التي يحددها الطبيب. والفترة الحرجة لمريض السكر الصائم هي الفترة التي تسبق صلاة المغرب بساعة أو ساعتين، لأن مستوى السكر فيها يكون متدنيا. لذلك تجنب إجهاد نفسك في هذه الفترة، وتجنب النوم فيها، لأن السكر قد ينزل مستواه وأنت نائم ولا تشعر به. وللتذكير بأعراض انخفاض السكر: إحساس بالجوع مع دوخة وصداع وتعرق وشعور بالضعف العام والعصبية. فإذا شعر مريض السكر بهذا فإن له أن يقطع صيامه.
ويتدارك نفسه بقالب من السكر يمصه أو كأس من العصير يشربه، ولو كان ذلك قبيل أذان المغرب بقليل، وسيؤجر على نيته إن شاء الله. أما بالنسبة للمرأة الحامل، أكدت جميع هذه الدراسات أن الصيام لا يؤثر في الجنين نفسه، لكنه قد يؤدي إلى حدوث انخفاض في السكر لدى بعض النساء خاصة في الأشهر الأخيرة، وأغلب الحوامل يستطيعن الصيام من دون مضاعفات، والأمر يختلف من حامل لأخرى، وهو يعتمد بشكل كبير على صحة الأم قبل الولادة وعلى الانتظام في المتابعة للنصائح الطبية. فإذا كانت المؤشرات والتحاليل سليمة فالأمر مطمئن، وإذا ظهرت مؤشرات أو تحاليل تدعو للقلق فعلى الحامل والأفضل التشاور مع الطبيبة لاتخاذ القرار المناسب بإكمال الصيام أو الإفطار. أما الأم المرضعة، الشريعة الإسلامية تقول بأن الأم المرضعة لا يجب عليها الصيام، ويجب قضاء أيام رمضان بعد توقفها عن الرضاعة، وذلك من خلال الصوم أو بدفع الفدية. ولكن إذا وجدت المرضع أن الصيام لا ينقص لبنها ولا يؤثر فيها فيمكنها الصيام، والأمر متروك لها. وعلى من أرادت الصيام الإكثار من الحليب والسوائل في الليل وعدم إرهاق نفسها في النهار. ولماذا يفقد بعض الصائمين أعصابهم في رمضان؟ هو اختلال نظام النوم وتغير العادة ونظام الحياة اليومي. أيضا الجوع والعطش اللذان يؤديان إلى نقص الجلوكوز في الدم، مما يجعل معدل تحمل الإنسان للاستثارات الخارجية أضعف، والتعود أيضا على المنبهات كالشاي والقهوة والتدخين خاصة. إن إحدى الدراسات أشارت إلى أن التوتر والعصبية كانا أكثر لدى المدخنين من غير المدخنين. وهل المرض النفسي رخصة للإفطار؟ سؤال. لا يعرف أن الشريعة تفرق بين المرض النفسي والعضوي من جهة الترخص برخصة الإفطار، ولذلك فإذا وجد المريض بمرض نفسي أن حالته انتكست بالصيام برغم التزامه بالعلاج فليتشاور مع طبيبه في الفطر من عدمه. الصيام مع ارتفاع درجة الحرارة يعرض الصائم للتعب والمشاكل الصحية المختلفة إذا لم يحتاط من خطورة الجفاف جيدا. فما هي النصائح الطبية العامة حول التخفيف من شدة العطش وتجنب خطر الجفاف خلال شهر رمضان المبارك؟ تجنب الأغذية والمشروبات السكرية المركزة لا سيما في فترة السحور، والتوابل الحارة والأغذية شديدة الملوحة، لأنها تسحب السوائل من الخلايا ومن الدم فتزداد حاجة الجسم للماء. أيضا الإكثار من تناول الفواكه والخضروات، لأنها تحتوي على نسبة عالية من الماء والألياف التي تبقى في الأمعاء فترة أطول نسبيا، مما يقلل الإحساس بالجوع والعطش. وتجنب التعرض المباشر لأشعة الشمس قدر الإمكان. أيضا الحرص على شرب من 6 إلى 8 كاسات ماء بالوقت ما بين الإفطار والسحور، طبعا من ضمنها المشروبات الساخنة والباردة. أيضا أخذ الحيطة والحذر للمرضى الذين يتناولون مدرات للبول. أيضا محاولة تقليل شرب القهوة والشاي لاحتوائهما على نسبة من الكافيين والسكر التي تسبب الجفاف. وبالنسبة لشراب العرق سوس لا ينصح بالإكثار منه مع أدوية الضغط، وكذلك مع دواء السيولة، لأنه يعرض المريض لخطر تجلط الدم. ولكن أي الأوقات أفضل لشرب الماء؟ تجنب شرب الماء خلال تناولك وجباتك الرئيسية، واجعلها قبل الأكل وبعده. وعند تناول دوائك احرص على شرب الماء بكثرة لتسهيل عملية امتصاص الدواء والتقليل من عوارضه الجانبية لخلو الجسم من الطعام والشراب لفترة طويلة أثناء الصيام. ويستحسن عدم الإفراط وملء المعدة بالطعام بشكل سريع. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. حبايبنا،
نتمنى أن نكون قد وفقنا في الإجابة عن بعض التساؤلات حول رمضان. ننتظر رأيكم وتعليقكم على الموضوع، وللاستفسار والمقترحات وأي سؤال يمكن وضعه في تعليق أسفل الفيديو وسنجيب عليه إن شاء الله. نشكركم جميعا مشتركين وزوار على تفاعلكم وثقتكم بنا. بنرحب بزوارنا الجدد اللي عم بيشوفونا أول مرة. إن أعجبتكم القناة وبتحبوا تتابعونا، الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وكما عودناكم دائما بالجديد والمفيد بإذن الله. دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.